تعالوا نشوف بقى السؤال ده مع بعض. treatment of testicular torsion of 10 days duration is orchiectomy حاطل و exploration only fixing up the other testes إلى آخره وهرمونال تريت. شوفوا يا جماعة من الآخر كده بقى لها 10 أيام يبقى التستيكل دي إيه؟ دمرت تماما، يعني جانجرس ودمرت وحصل فيها فايبروزس وانتهت. ولذا فالابروتش العيان زي ده ان انا اخد بالي ان اللي حصل له تورشن تيستيكل في وان سايد ممكن يحصل له في الناحيه الثانيه، ومخي دايما يبقى متجه لايه؟ فيكسنج اب ذا اذر تيستس، لان بعد كام شويه كده تبص تلاقيها كمان تويستد مع شويه اهمال الاثنين يتدمروا كده. ف10 ايام احنا لو لحقنا في اول 4 ساعات يبقى يا ريت، يبقى نعمه، لا ممكن تنقذ، ولكن 10 ايام ده كتير قوي على انها تكون اصلا الخلايا سرفايفنج خلاص ده مش فايبروت. ولذا تركيزنا قوي يكون دايما ايه؟ على فيكسنج اب ذا اذر تيستس، لان في احتمال تدخل هي كمان ايه؟ في torsion of testis. و most males who get testicular torsion have an inherited trait that allows the testicle to rotate freely inside the scrotum. This inherited condition often affects both testicles. فمهم قوي الانهيرتد كونديشن اللي بتخليها تتحرك كده فريلي وتبقى دي بتافكت الاثنين. فيوم ما واحده خلاص جت وعرفنا الموضوع ده لازم ناخد بالنا ما تحصلش تاني and we need to fix the other testicle زي ما شفنا. Which of the following statements concerning hematuria in children is true؟ عاوز الإجابة اللي true يقينا. شوفوا دايما بنضع ايه؟ لو حاجة انا مانيش عارفها قوي احط جنبها ايه؟ تخيل يساوي كده، يعني علامة يساوي ان انا يعني مش متأكد لا هي يقين ولا كذا. لو انا دي نيجاتيف احط فولس، لو ترو اقول ترو. هنا بيدور على الترو ستيت. اليورين in glomerular hematuria is usually red. الحقيقه في الجلوبيرال هيماتوريا بتبقى غالبا مايكروسكوبيك هيماتوريا، فمش شرط اليورين ايه يبقى ريد ابدا، دي مرحله تانية خالص يعني. فغالبا بيبقى بس مايكروسكوبيك، ما اليورين نفسه لما الشخص ما يقدرش ما بيشتكيش انه ريد يعني. جلوبيرال هيماتوريا occurs at the beginning of urinary stream. بداهه لا، اللي هو بيدور على الترو. خدوا بالكم دي غلط، لان جلوبيرال هيماتوريا من فوق، فبدايه الستريم لو يبان المشكله لو ايه؟ تبان لو في بدايه الميكتوريشن، لو هي حاجه في اليوريثرا او يعني دي بتبان في البدايه، لكن حاجه جلوميرر دي دي بالعكس دي اخر حاجه ايه ممكن تبان. UTI is the most common cause of hematuria. That's absolutely correct. معظم الناس بتفتكر هيماتوريا ستون صح طبعا ومالجنسي وكده وكله، ولكن اليورينري تراكت انفكشن قديش كومون، يعني ما في احد الواحد يعرفه يمكن ما جالوش مره شويه UTI. فاليورينري تراكت انفكشن هي باي فار الى الان من كتر ما هي بريفالنت، ال1% منهم اللي بيجي له هيماتوريا بيعتبر اعداد فلكيه. فاليو تي اي is considered the most common cause of hematuria, which is important fact to know ان هي لما الاقي هيماتوريا يعني مش كل مخ يروح بس على الستون والكانسر. اليورينري تراكت انفكشن is the most common cause of hematuria، ودي طبعا لازم تتشخص وتتعالج بانتيبيوتكس appropriately. فالموضوع ممكن يبقى ستون، ممكن مالجنس، ممكن 100 حاجه، ولكن اليو تي اي تتحط نمبر 1 في ككوز في الايه؟ في الهيماتوريا. يمكن شيء غريب شويه، ولكن دي statistics يعني، دي حاجه يعني ما فيهاش مجال لاراء يعني. 12-year-old presents with sneezing, clear rhinorrhea and nasal itching. يبقى طفل 12 سنه عمال يعطس وراينوريا ونيزل اتشنج. physical examination reveals boggy pale nasal edema with clear discharge. يبقى في pale nasal edema كده و clear nasal discharge. The most likely diagnosis is، يعني شوفوا لما طفل 12 سنه فبيجي له عطس كتير وراينوريا ونيزل اتشنج، في اتشنج دي تمشي مع الرجي مش كده ولا ايه؟ وفي بوجي بيل ونيزل ايديما وكلير ديسشارج، ما هواش باس، ما هواش فدي تمشي قوي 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 مع الرجيك راينايتس. طالما قال لي ان هو في اتشنج، دي الكلام المهم قوي، وان البوجي بيل نيزل ايديما دهيت وكلير ديسشارج ومع الاتشنج تمشي قوي قوي ايه؟ الرجيك راينايتس. منطقي الاتشنج ما فيش حاجه من دول مشهور معاها الاستنج الاتشنج.
نيوتروبينيك راينايتس، نيزل ماستوسايتوزيس، كل دي ما هياش الرجي. فازوموتور راينايتس مش هيبقى فيه اتشنج. الفورين بودي برضو وضع تاني، وممكن اللي ما يبقاش كلير ديسشارج يبقى انفكتد. فهنا يوم ما يبقى كلير ديسشارج والسنيزنج نفسه واللي موجود مع الاتشنج، الاثنين دول يمشوا قوي ايه الرجيك ايه راينايتس. الرجيك راينايتس بتيجي في الصغيرين والكبار، وده البوجي بيل سويلنج اللي ممكن يتشاف فيها، بيشتكي من اتشنج في النوز وسنيزنج كتير وراينوريا. كل دي ايه اعراض الرجيك ايه راينايتس. يوم ما الاقي الاتشنج افتكرنا والراينوريا والبوجي بيل سويلنج ده، افكر على طول في احتمال الالرجيك ايه راينايتس. Delayed bone age may occur in all of the following except. يعني كل دول ممكن يبقى معاهم اللي يحصل delayed bone age ما عدا حاجه واحده. شوفوا اي حاجه مرضيه خارجيه، يعني خارج الجينات، زي الهايبوثايروديزم، جروس هرمون ديفيشنسي، سايكولوجيكال ديبريفيشن، سيفير مال نيوتريشن، كل دي ممكن يبقى معاها delayed bone age في الاكس راي. ولكن الحاجه اللي هي معهاش اللي هي الجينيتك شورتج، واحد خلقته كده بس قصير، لكن كل حاجه تانية ماشيه تمام، الجينيتك بون ايج بتاعه طبيعي، ماشي طبيعي، ولكن هو جينيتيكالي قصير. لكن اي شيء اخر ماشي سليم تماما. ولذا لما يسالني delayed bone age may occur in all of the following except، الاكسبشن هو الايه الجينيتك شورت ستيشن. ده جينيتك، ده مجرد واحد ايه ربنا خلقه قصير، لكن البون ايج بتاعه بيبقى ايه كومبليتلي ايه نورمال. بتشوف الكرونولوجيكال ايج، فلو الطفل ده شورت كده ربنا خلقه ايه قصير جينيتيكالي، هنلاقي البون ايج لو عملنا له اكس راي ايه نورمال وسليمه مش متاثره، على عكس تماما الحاجات التانيه اللي هي زي هايبوثايروديزم، جروس هرمون ديفيشنسي، سيفير مال نيوتريشن، كل دي ممكن ايه تؤثر على الايه البون ايه ايج. والى اللقاء مع السؤال الجاي.